السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفة للعاتقة. سعيدة بلقياكم من جديد. كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. عواشركم مبروكه. كاقتراح نتاع اليوم، راني هاد السيمانه كنطلع لكم مملحات. حضرت هذا البريوات بالعجينه السحريه بدون ورقه البسطيله، كيجيو شهوه منهم. غادي نفوتو نشوفوا الطريقه والمكونات وفرجه ممتعه. اذا كنتوا اول مره كتشوفوني ما تنساوش تشتركوا في القناه. للعجين غادي نحتاجو كاس نتاع السميد يكون متوسطة الحجم. غادي نضيفو عليها كاس ديال الماء دافئ وغادي نخليوها واحد 3 ديال الدقائق. عاد غادي نضيفو عليها 3 ديال الكؤوس نتاع الدقيق، وغادي نضيفو عليهم الملح حسب الذوق، وغادي نضيفو عليهم شاسيه نتاع خماره نتاع الحلويات من وزن 7 غرام. ضفنا كأس نتاع الماء في الاول، غادي نحاولوا نضيفوا نصف كأس نتاع الماء وغادي نخلطوا هاد المكونات كاملين مع بعضياتهم. يعني كيبقى حسب الدقيق، النوعيه نتاع الدقيق والنوعيه نتاع السميده اللي استعملتوا. تقدوا انكم يعني تزيدوا الماء او تقلوا. هنا كان غادي نعجن كامل هاد المكونات يعني مع بعضياتهم، غادي نبقى نعجن مزيان حتى نحصلوا على هذا القوام. كنحصلوا على واحد العجينه اللي يعني ما كتكونش قاصحه وفي نفس الوقت كتكون يعني رطبه، وكندلكوها مزيان. ضروري خاصنا ندلكوها مزيان ونخليوها ترتاح مزيان. بعد ما كندلكوها مزيان كنخليوها ترتاح وكنفوتوا نوجدوا الحشوه. بالنسبه انا الحشوه اللي غادي نقترحها عليكم اليوم، الحشوه نتاع كنديرها بالصدر نتاع الدجاج. الا بغيتوا تشوفوا الحشوه عاوتاني اللي كندير بالكفته راه عندي في القناه. هنا درت ما يعادل نص كيلو نتاع الدجاج، طحنته مزيان، رديته كفته وضفت عليه الملح وغادي نضيف عليه البزار. هنا كيف قلت لكم ضفت الزيت، درت الملح ودرت ما يعادل نص مغرفه صغيره نتاع البزار، وغادي نحركوا هاد المكونات كاملين مع بعضياتهم. بالنسبه للكميه انا درت واحد الكميه، واحد الحشوه يعني اللي كثيره. نتوما تقدروا يعني ديروا واحد الكميه اللي قليله. علاش درت بالنسبه للدجاج؟ حيتاش غادي ندير يعني كيف قلت لكم غادي نكثر فيها الخضار، وغادي يعني غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو كامل يعني الطريقه وشنو هما المكونات يعني والعدد تاع المكونات اللي ضفت. انا ضفت مغرف نتاع الخرقوم، خرقوم بالديزين كيعطي النكهه وكيعطي اللون. كنخلطوه مزيان، كنخليوه يتشحر مزيان داك الدجاج يعني واحد 5 دقائق. وكنضيفوه هنا كاين درت بصله كبيره ودرت مع 4 ديال الفصول تاع الثوم. طحنتهم كاملين في الماكينه. طحنوا يعني طحنوا كاملين رقاق. هنا كيف كتشوفوا هذه هي كاع الخضره اللي غادي نستعمل. هنا كانت عندي خضره مكونجيليا، وهنا خضره يعني اللي قطعتها. درت ما يعادل 4 تاع الجزر، درت قرعه ونص القرعه الخضراء. وشنو درت عاد درت الجزر ودرت 3 ديال الفلفلات حتى هما قطعتهم رقاق. هنا كندير الجزر هو الاول، عاد ومن بعد غادي نضيف القرعه والفلفله. هنا من بعد ما كنضيفوا القرعه الخضراء والفلفله كنخليو داك المكونات يعني كاملين يتشحروا مع بعضياتهم، وراه غيطلقوا لكم الماء سيرتو الا كانت الخضره مكونجيليه يعني كيطلق لكم الماء بحال هكذا. هنا كنضيف عليه التوابل الاخرين وراه غادي ينشف. خاصنا يعني من نقلعوه ما تبقى فيه حتى قطره ديال الماء. هنا ضفت عليه قزبر حبوب وضفت عليه الكمون، ضيفوا عليه سكينجبير حتى هو، وضفت مغرف كبيره نتاع المعطيشه كونسونطري. بالنسبه للتوابل كتقدروا انكم تضيفوا يعني التوابل اللي بغيتو واللي كتجيكم النسمه ديالهم. انا هما التوابل اللي كنضيف وكتجي واحد النكهه يعني فيهم اللي دا بزاف. تقدروا تضيفوا واحد المغرف نتاع كنور الا عندكم الكنور غبره. صافي هذا ما كان داكشي. من ما قلت لكمش راه درت الملح حيتاش درت يعني وقيلا درت غير شويه في الاول، والاغلبيه من كندير كنور يعني هذاك غبره كيكون فيه يعني كميه ديال الملح بزاف، ما كنديرش الملح. هنا من بعد ما ارتاحت العجينه ضروري ان هاد الوصفه
كيف راه سبق ليا طلعت بها واحد الفيديو درت بها صيغار نتاع بهاد نفس العجينه، وقلت لكم يعني هاد العجينه كتاخذ الوقت. يعني داك الشيء كنقول لكم يعني تبعوا الفيديو كامل، ما تنقزوش يعني باش تستافدوا كاملين من المعلومات. يعني هذه راه ماشي وصفه يعني كيف نقولوا سريعه، لا هذه واحد الوصفه اللي كتاخذ الوقت. ماشي كتاخد لنا يعني الوقت يعني في الخدمة، يعني كتاخد الوقت يعني خاصك تعجنيها وتخليها ترتاح، وتعاود يعني هنا صافي ملي نسرحهم بحال هكذا كنخليهم يرتاحوا باش من نجيو يعني نورقوا العجينه تاعنا كيف كتشوفوا ما تقطعتش. يعني هذه هي النتيجه. شتي راه كتجبدوها كيف ما بغيتو، راه ما كتقطعش يعني من ما كتلاصقش. بالنسبه للخليط اللي شفتوني خلطت، راه درت الزيت، تقدروا ديروا زيت الزيتون او زيت المائده يعني كيبقى لكم الاختيار، ودرت معاه النشا، درت معاه ما يعادل واحد 3 المغارف كبار نتاع النشا، كيساعد على التوريق. واللي زوين فيه يعني ملي كتكون تاكل هاد البريوات او كيف ما درتوهم نتوما سيجار كيف درتهم انا في المره اللي فاتت، راه ما كتحسوا يعني بانه راه مزيت ولا حتى شي حاجه، كطوبه بحال الشكل نتاع المسمن. كيف كتشوفوا من كتشوفوا يعني العجينه ديالكم او المسمن تاعكم يعني كيدير هذوك الفقاعات، عرفوا راه نجحت معكم العجينه، ويعني راكم غاديين في الطريق الصحيح. شفتوا كيف كتجبدها يعني من كتخليها ترتاح راه كتبقى كاع ما تبقيش تسرحها، تبقاي تجبديها غير على هاد الطريقه هكذا وراه كتسرح. يعني حتى كيبان لكم يعني البلان دو طرافاي، اللون ديال البلان دو طرافاي. يعني كتحاولوا تسرحوها كيف قلت لكم، شحال ما عطيتوها ديال الوقت شحال ما راه كتجيكم ساهله للخدمه. يعني هذا اللي كنصح عليه انا. يعني ماشي تعجنيها تما وتشديها تما تبغي تورقيها تما، راه ما تجيش تورق لك، غتبقى تقطع لك وغتقولي الوصفه ما نجحتش. لا ماشي الوصفه ما نجحتش، الوقت اللي ما عطيتيهاش. خاصكم تعطيوها الخاطر. والحشوه خاصكم توجدوها. انا غير كنعجن هاد العجينه كنخليها ترتاح، كنمشي نوجد الحشوه. ما كنجي نوجد الحشوه يعني باش الحشوه تبرد صافي كيكون يعني ارتاحت وكنجي كنورق. يعني راه خاصكم يعني راه يعني تاخذ لكم واحد الساعه ونص بين ما تبداو توجدوا حتى تساليو. وهذا هي يعني الوقت اللي تقريبا اللي كتشد محيت العجينه خاصها ترتاح. ما حتى الحشوه يعني ما كتاخذش بزاف في الطياب ديالها. وصافي يعني هادي كنبقى نورق على هذا الشكل حتى غادي نفوتوا دابا. يعني تشوفوا معايا الحشوه راه وجدت. هنا كاين المسمن راه اللي درتو مربعات، ها هو راه كنورقو يعني كنسرحو مزيان بحال اللي غادي نطيبوه، ولكن هو كنرقوه كتار. يعني دائما نرشو واحد الرشه خفيفه نتاع هذاك النشا والزيت. بالنسبة للحشوة تقدو تبدلوا الحشوة، ديروا غير الخضر بوحدهم راه كيجيو زينين. ديروا يعني غير الكفتة والبصلة حتى هي راه كتجي زينه. يعني كيبقى لكم الاختيار. انا شخصيا كنفضل ندير شويه ديال اللحم يعني وشويه ديال الخضر، يعني تكون بكثره. كيف كتعرفوا في رمضان يعني الواحد يعني كياكل يعني داك التخربيق بزاف. يعني من الاحسن قليل. انا ماشي من داك النوع اللي كناكل لا صوب يعني وشي حاجه اللي فيها الفوائد. يعني كان يعني كنبدل يعني هذاك الشيء اللي ما كناكلش يعني كناكلو ديال الخضره، كناكلو يعني على هذا الشكل وكيجي لذيذ. وبالنسبه للوليدات الصغار ما كيحسوش كاع بيك، يعني كيجي شهوه منه. وصافي يعني هنا كاين بعد ما سرحت المسمنه راني قطعتها يعني كل وحده قطعتها على 6. وكندير الحشوه وريتها لكم شو قبيله. خاصها شتيتو شحال ديال المكان فيها، يعني بقيت كنحرك فيها وعاطيها الخاطر حتى نشفت كامله نشفت. وصافي كنبقاو يعني كنديروا على هذا الشكل. تقدروا انكم ديروهم كيف قلت لكم انا درتهم شكل صغار في الاول، درتهم بريوات وراني درتهم على شكل محنشه. وغادي نطلع يعني معكم الفيديو باش تشوفوا يعني كاع الشكل. شفتوا كي كتجي رائعه. كيف قلت لكم اللي زوين في هذه العجينه يعني كتشكلوها كيف بغيتو، ويعني كتجي بحال الورقه ديال البسطيله او الورقه نتاع الفيلو، وكتجي مقرمشه كتجي لذيذه بزاف. هنا كاين من بعد ما كملت كيف قلت لكم انا النص درتو بريوات والنص درتو سيكار يعني فرديين. كندهنوهم ببيضه، هنا بيضه كامله خلطتها مزيان وكندهنوهم. وتقدروا تزينوهم. انا السيكار غادي نزينهم بالزنجلان وهاد البريوات غادي نزينهم بالخشخاش. يعني كيبقى لكم الاختيار او البافو. بالنسبه للطياب قضيه مهمه. الطياب خاصكم تشعلوا الفران يسخن مزيان قبل ما تدخلوهم. من تدخلوهم كتنقصوا لهم الفران، كياخذوا لكم بين 30 حتى ل 45 دقيقه. من ديرهم في الفران وكتشوفوهم يبس لهم داك البيض من الفوق فيها باش شديتو شويه ديال الزبده ودهنتهم شويه ديال الزبده كيعاونهم انهم يتورقوا اكثر وكيجيو مقرمشين ولذاذين. قلت لكم كاع النصائح. هنا كاين من بعد يعني ما تحمروا انا زدت لهم شويه ديال الفرماج. وانا كندير لهم شويه ديال القزبر.
يعني كيجي واحد اللون اللي زوين. وهذا هو الشكل ديالهم. كنتمنى الوصفه تعجبكم. الا عجبتكم ما تنسوش توصلوها لاكبر عدد من اللايكات، ولما لا تبارطاجيوها مع العائله والاحباب باش تعم الفائده وما يبقاش الفيديو عندكم. السلام عليكم وتهلاو في راسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.